هلا خاب ابراهيم ضوجي انه راح يفتح. ابراهيم وين انت؟ تعال انا يم الحديقة، خلينا نروح نفتر. يلا تمام انتظرك. اخي شلونك، شو اخبارك؟ تمام الحمد لله، انت شلونك شو اخبارك؟ والله الحمد لله. شنو وين ما وين؟ والله ما شو خابرت علي يقدر نروح نطلع نفتر ضاجي. هسه شنو وين نروح؟ كرار قبل ما نروح عليك الله علمني السياقه. ابراهيم انت اثول وكل شي ما تفتهم، عوف هاي السالفة. رحم الله والديك، هاي عود انا صاحبك. ابراهيم رحمه على والديك، خلي هاي الطلعة تعدي على خير، ليش تخليني بعد ما خبرك لما نطلع؟ زين واذا اقول لك انطيك 25 واليوم عازمك بارقى مطعم. اهو بدت هاي الاغراءات وانا ضعيف قدام الفلوس، تعال حول خل اعلمك. لك وين القى منك صديقاني؟ هسه شنو اشغل؟ لا شو الشغل عمي مشتغله؟ اه والله هسه دوس brake. لك يا معود brake مو بنزين، شو السالفة؟ ايش فيك يا معود؟ بس على كيفك وياي، خليني ارتبك. ها بدايته هيك؟ اللهم طولك يا روح، هذاك من هناك brake دوسة، وهاي دستي. اعطيها دي. لك مو مطه هاي سيارة. حبيبي هاي مو حصان، هاي سيارة، هسه انت مو دايس brake؟ اي دايس. اعطيها دي. هذا ال D هنا بال gear. هاي هيك؟ بعد. اي. بعد. ايه. هسه امشي على كيفك. يعني على كيف؟ على كيف غير تتعلم. اوقف دوس brake. لك اوقف يا معود ال brake دوسة. هيك يا معود دستي. هسه شو تسوي؟ ارجع اللي ورا. دلت. يا معود انت مصل لك شارع وراك هاي 25 مالتك، هاي 10 فوقها، روح تعشى بيها وبعد لا تشوفني خلقتك. ترى هو اتصل ما تريد تعلمني. شو السيارة يا عساس؟ لا فلش عليك هسه. يلا يلا. D brake.